لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. سبحان الله العظيم كي دايرين اللي كيكونوا كياكلوا بعض المرات كيبداو كيدابزوا مع بعضياتهم. منظر زوين، ولكن هذوك البويض اللي كيكون المنظر ديالهم بخير، المنظر زوين. خرج دزتي حدا الواد شوف كيدابز وشك سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم العام الله علاش كيدابزوا كيتعاركوا ما كاينش شي. شوف هذيك سبحان الله العظيم، شوفها فين جالسه هذيك كتولد حاضنه على لي بيبي ديالها، يعني حاضنه على البيض ديالها. شتي هادي ما مصاوبينش لي هذيك التفريشه وديك الشيء. دوك البويض كيديروا التفريشه حيت كبار، هذوك كيديروا التفريشه كيديروها في وسط الماء. سبحان الله العظيم. دابا غادي نديرها لكم ان شاء الله، وغادي حتى هي غادي نصورها لكم باش تشوفوها كي دايره. سبحان الخالق الوهاب، سبحان الله الرزاق كي دايره. شتي كتبقى تما كيجيبوا لها الماكله، كيجيبوا لها كلشي، حتى حاجه ما كتخرج ديالو. تما جالسه تما حاضنه على ديك البيض ديالها، تتحرك حتى ينوضوا ان شاء الله. هي البيضه حيت كتبيض وكتخرج، كيخرج ديك سميتو سبحان الله العظيم، كتبقى مقرقه عليهم حتى كيخرجوا. سبحان الله العظيم. هما الوليدات ديالها، شتي هما وليداتها قدامها. ها الوليدات هاي يهبطوا حتى هما، شتي وليدات صغيورين زويونين كيتعلموا. سبحان الله العظيم. شي
الوقيته ديال الخصب عندهم تا هما هاد الوقت فين كيولدوا. انا جوعانه. الله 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 مسكينه. ما عرفتش علاش يا اختي مسكينه. لا لا كتبغي، لا كيبغيو الخبز، كيبغيو النعمه هادو. لا لا ما تبغيش هذه، ما تبغيش هذيك مولات النيف. لا مولات النيف، مولات النيف الغوز ما كتاكل، ما كياكلوش هذا الشيء. الفراخ هاري هاري لهنايا، هاري لهنايا، هاري باش يجيو لعندي لهنايا. شتي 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 سبحان الله العظيم. شكون اللي كيمشي؟ دابا نهار ثلاث اللي كيشري الخبز كيمشي لعند هذاك صلاح الدين تيجي يجيب لي خبزات نهار ثلاث. لا لا انا عندي الخبز، انا عندي الخبز نجيبو.